هي دي بقى المعلقة والسر اللي بيحطوها بتوع الأفران والمخابز الكبيرة على العجينة بتاعتهم علشان يطلعوا أحلى مخبوزات منها. فاكرين يعني مش هنعرفها ونعملها في البيت؟ لا تعالي هقولك عليها النهاردة، وهقولك السر المخبوزات الحلوة الهشة اللي بتروح تجيبيها من الأفران. بس كالعادة لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى اللايك، ويلا نسمي ونصلي على رسول الله. معايا طاسة بحط فيها ربع كوباية من اللبن، وبحط كمان ربع كوباية من المية بنفس الكوبايه اللي انا عايرت بيها. بحط معلقتين من الدقيق، برفعهم على النار، بقلبهم الاول على البارد وبعد كده برفعهم على النار، بقلب لغايه اما اسوي الدقيق كويس جدا. بعد كده بفضيه في طبق تاني واسيبه لما يبرد. بحضر بقى هنا طبق غويط معايا، بحط فيه كوبايه من اللبن وكمان كوبايه من الميه، هحط نصها بس واسيب النص ده نعجن بيه في الاخر. بحط هنا بقى كده 4 معالق من السكر. بحط كمان معلقة مليانة من الخميرة الفورية، وده لو في الحر. لو في الشتاء هتحطي كيس كامل من الخميرة الفورية. بقلب بقى كل الكلام ده كويس مع بعضه لغاية السكر والخميرة ما يدوبوا. بنزل هنا ببيضتين واقلب بقى كويس جدا لغاية البيضتين ما يختفوا تماما. تمام كده. بحط هنا علشان زفرة البيض بحط معلقة كبيرة من الخل، وبرضه بتبقى حلوة ومحسن طبيعي للمخبوزات. بقلب كل الكلام ده كويس مع بعضه، وبنزل هنا بكيلو من الدقيق. طبعا بيكون منخول كويس جدا، ونوع الدقيق هنا متعدد الاغراض او دقيق جاهز اللي هو اي ماركة بقى، اي ماركة اللي هو السنبلة، الفرات، الاهرامات، اي ماركة عندك. بحط على الدقيق بتاعي نص معلقه من الملح، ودي بقى المعلقه اللي احنا قلنا عليها، وهي دي بقى السر اللي بقول لكم عليه، اللي بيحطوها بتوع الافران على العجينه علشان تطلع عجينه هشه وفي الاخر كده وتطلع معاكي احلى مخبوزات. اقلب بقى كل الكلام ده كويس مع بعضه علشان اكون معايا عجينه لا هي يابسه او لا هي طريه او بس، لكن انا عايزه الدقيق يختفي معايا علشان نحط الماده الدهنيه بتاعتنا. بصوا بقلب من تحت لفوق كده لغايه الدقيق ما يختفي. بزود هنا نص كوبايه الميه اللي انا قلت لكم عليها اللي احنا سيبناها في الاول، زودتها يبقى انا كده حطيت كوبايه ميه وكوبايه لبن في الاول. بقلب بقى زي ما انتوا شايفين كده. هحط بقى الماده الدهنيه بتاعتي لما الدقيق يختفي. هنا معايا المادة الدهنية ده ميكس بين الزبدة والسمنة والزيت. انا حطيت معلقتين زبدة، معلقتين سمنة، معلقتين زيت، بقى معايا نص كوباية. ممكن تحطيهم زبدة بس، ممكن تحطيهم سمنة بس، ممكن تحطيهم زيت بس. تمام كده. اقلب بقى كل الكلام ده لغايه اما اكون عجينه معايا والماده الدهنيه تختفي تماما مع العجينه. بصوا بقت ناعمه معايا ازاي وطريه ما شاء الله. انا عايزاها كده تفضلي يعني تعجني فيها لغايه ما تنعم معاكي. هنسيبها بقى تخمر، وده بقى بيكون شكلها على المفرش او على الرخامه. المهم بقى تفضي العجينه بتاعتك كده، بس ما تفضيش منها الهواء. بكور بقى العجينه بتاعتي، بس انا مش هكورها كلها، انا هعمل منها كذا كالشكل كده من المخبوزات. بصوا في الاول كده يعني هكور، وبعد كده هسيب حته كبيره في الاخر. لو وصلتوا بقى لغايه النقطه دي ما تنسوش بقى تذكروا الله وتصلوا على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام عشان ناخد حسنتين مع بعض. بصوا كورتها وسبت الحته اللي هي في الاخر دي اللي انا بقول لكم عليها. يعني هفرد بقى كل العجين بتاعي كده، هركنه على جنب، واخد بقى من اللي انا عملته اول واحده، ودي برضو هشيلها دلوقتي. هشكل بقى اول تشكيل معايا. هجيب بقى اول واحده انا كورتها، افرد كده زي ما انتوا شايفين لغايه اما اعملها زي حبل كده. بصوا بعد كده هجيبها اوريكم بقى التشكيل اللي هعمله. بجيبها كده وبعد كده بعملها زي حلق، وبعد كده بدخلها منها، وبعد كده بعمل زي 8 واطلعها من الناحية التانية. بصوا انا مش هشرح كتير، هو الفيديو هيوضح لكم ازاي انا بعملها. بصوا هنا بقى شكلها عامل ازاي، شكلها تحفة. هوريكم تاني. بس في الاول كده قبل ما تحطي المخبوزات لازم تدهني مسحة بسيطة من السمنة او الزيت. بحط بقى المخبوزات بتاعتي، بس اهم حاجة تبعدوهم عن بعض علشان يخمروا. بصوا يعني بلفها كده حوالين بعضها، واجيب وادخل الطرف ده من الناحية دي والطرف ده من الناحية دي. انا مش هتكلم، انا عايزاكم تشوفوا كده من غير ما اتكلم يعني بقى شكلها كده. ده بيكون اول تشكيل معايا. تاني تشكيل بقى ببتدي برضو ان انا افرد العجينة بتاعتي كده واقسمها من النص. بقوا 2 حبلين معايا كده من العجين. بلزقهم اول 2 بلزقهم كده مع بعض اول طرف، وبعد كده بلفهم كده على بعض. واخر حتة دي لازم اقفلها كويس والزقها كويس عشان ما تفتحش وقت التسوية. بصوا
بتلفيها على بعضها واخر حتة بتقفليها. بس كده يكون اسهل، ويعني اسهل شكلين اسهل من بعض بجد. برصهم برضو بعيد عن بعض علشان ما يلزقوش في بعض، لسه هيخمروا ولسه هيدخلوا الفرن برضو يضاعف حجمهم. عملت برضو قرصتين 3 كده من العجينة اللي فاضلة، قرص عادية، قرص سادة عادية. دي بقى اخر عجينة كانت فاضلة معايا، اللي قلت لكم اللي هي الكبيرة دي. هعملها بقى كده، هفردها بالنشابة، وبعد كده بقى ايه هطبق الناحيتين على بعض. بصوا الناحيتين كده هجيبهم على بعض وبالطول كده، وابتدي بقى ان انا الف فيها رول على بعضها. بس بظبطها الاول كده. وده هيكون توست، ده هيكون اخر حاجة بقى عملت منها توست برضو. بس كده. بس وانتي بتلفي كده عجينة التوست بتاعتك لازم يعني وانتي تضغطي كده علشان ما يبقاش بعد كده فيها فراغات كتير. واخر حتة دي هي القفل دي بتقفليها كويس جدا كده عشان ما تفتحش منك برضو. وتفرديها كده يعني فردة بسيطة على قد الحجم القالب بتاعك. بصوا تضغط عليها بس ضغطة بسيطة كده علشان ايه بعد كده نسيبه يخمر بقى. هتسيبي كل المخبوزات بتاعتك تخمر، وبعد ما خمرت معانا زي ما انتوا شايفين كده، ده اول حاجة انا عملتها معاكم اهو، خمرت معايا وبقى شكلها كده. حابة تدهني بقى باللبن بس، حابة تدهني بصفار بيضة على حبة لبن، براحتك خالص. وبعد كده هتكوني مشغله الفرن بتاعك على اعلى درجة، المهم يكون سخن من قبلها علشان المخبوزات تدخل على طول تستوي، ما تاخدش منك وقت طويل في الفرن وتنشف معاكي. هتشغلي من تحت، اخر شوية بتشغلي لها الشواية وتحمري الوش وتطلع معاكي لون ذهبي وبالحلاوة اللي انتوا شايفينها دي. بصوا شكل المخبوزات عامل ازاي، خطير يا جماعة. بصوا شكل التوست تحفة. التوست بقى سويه على درجة حرارة 180 علشان يستوي معاك كويس، عشان بتكون العجينة بتاعته غير المخبوزات التانية دي تاخد وقت شوية. وحطيه في الرف الوسطاني وسيبيه في الاخر كده شغلي له الشوايه لو محتاج. مش محتاج، انا محتاجش معايا التوست ان انا اشغله الشوايه، هو اتحمر لوحده. بصوا بقى شكل المخبوزات عامل ازاي من تحت ومن فوق تحفه. وهنا التوست طبعا مش قادره اقول لكم. بصوا بقى الخيوط اللي في قلب المخبوزات بتاعتي عامله ازاي. بصوا الهشاشان بصوا لو هتلاحظوا كده شايفين الخيوط دي بتدل على العجينه بتاعتك هشه وخفيفه وسفنجيه وما شاء الله خطيرة خفيفة من هنا للسنة الجاية. بصوا بقى الشكل ده كمان. بصوا الخيوط اللي في المخبوزات بتاعتك عاملة ازاي. بصراحة اعملوا الخطوة اللي قلت لكم عليها في الاول دي، بتفرق في نتيجة المخبوزات بتاعتكم. بصوا ما شاء الله. بصوا تتاكل حاف كده طبعا بقى. وزي ما انتوا عارفين انا لما بعمل مخبوزات لازم بقى كده اشيلها في الفريزر، علشان لو فاضل منها حاجة يفضل كأنك لسه خبزاه بالظبط، ما يجرالوش اي حاجة. تطلعيه بس كده تسيبيه شوية يفك كأنك لسه خبزاه، تشيليه كده في اكياس اللي هي اكياس اللبن. بصوا بقى التوست ما شاء الله، سيبيه يبرد شوية وبعد كده قطعيه. هو كان دافي بصراحة فعشان اخلص معاكم الفيديو. بصوا شكل التوست يعني من القلب بتاعه عامل ازاي تحفة. قطعيه بقى بسكينة مشرشرة كده علشان ما يهلكش معاكي ويفرفت معاكي. بصوا ما شاء الله المسام بتاعته عاملة ازاي. بصوا الحلاوة تحفة. جربوه بنفس الطريقة دي وجربوا العجينة دي وقولوا لي رأيكم بقى في الكومنتات، علشان بجد رأيكم بيشجعني. بصوا شكل التوست عامل ازاي خطير. ان شاء الله تجربوا الوصفة بتاعتنا وتعجبكم اوي. بصوا متماسك ازاي مع انه لسه سخن. انا بصراحة نسيت بقى افتح لكم واحدة، مش عارفة ايه اللي نساني، بس هو اصلا شكله واضح كده من شكله، يعني شكله واضح قدامكم اهو. برضو بتحفظيه برضو كده بعد ما تقطعيه في الفريزر. بصوا ما شاء الله عملنا من كيلو دقيق كمية قد ايه. احتفظي بيها عندك كده، وان شاء الله تنفعكم في ايام المدارس، تنفعكم في رحلات، تنفعكم في الفطار والعشاء. بجد مش هتبطلوا تعملوا الطريقة دي. قولوا لي بقى الوصفة بتاعتنا تستاهل كم من 10. بصوا بقى القرص اللي هي كانت لسه في الفرن وطلعتها. بصوا ما شاء الله شوفوا القلب بتاعها عامل ازاي. شايفين قد ايه ان هو سفنجي وخفيف. قولوا لي بقى كده بتتابعوني من اهل بلد، وقولوا رايكم في الوصفه بتاعتي علشان بيهمني قوي رايكم. وما تنسوش برضو اللايك والشير اهم حاجه، علشان ده اللي بيرفع الفيديو وبيحفزني ان انا اقوم اصور واعمل لكم فيديوهات تانية.
بصوا بقى ارفعوا الفيديو مع اصحابكم علشان بجد ادعولكم دعوة حلوة عليه. لو انتي اول مرة بتشوفيني ما تنسيش بقى تشتركي في الصفحة وتعملوا متابعة وشير، واشوفكم على خير. مع